يا هلا، يقول لك منحت البنوك العاملة في الإمارات الأفراد سواء كانوا مواطنين أو غير مواطنين مقيمين تمويلات متنوعة بقيمة 7.5 مليار درهم تقريبا خلال شهر مايو بس من هذا العام، بالمقارنة مع 3.3 مليار درهم خلال إبريل السابق، بنمو قدره بين شهر وشهر أكثر من 4 مليارات درهم، وبزيادة وصلت أكثر من 124% في شهر، في أعلى تمويلات شهرية يحصل عليها الأفراد خلال شهر واحد في تاريخ البنوك تماما، ووصل إجمالي إلى 441 مليار درهم بنهاية مايو، بمقابل 433 مليار درهم تقريبا بنهاية إبريل، بنمو شهري عن الإجمالي عن قيمة القروض بال1.7%، وبنمو سنوي هذا على مستوى شهر، وبنمو سنوي بلغ 9.4%. طبعا هذه البيانات صادرة بناء على المصرف المركزي في دولة الإمارات العربية المتحدة. وفقا لبيانات المصرف المركزي، يعتبر هذا المستوى لتمويل الأفراد الذي يضم قروض الشخصية وتمويل شراء السيارات وبطاقات الائتمان والكريدت كارد وتمويل المساكن الخاصة الأعلى على الإطلاق في التاريخ. واضح جدا أنه في نشاط اقتصادي قوي حاليا في الإمارات بشكل عام وفي دبي بشكل خاص، وفي نفس الوقت الأفراد هذول صار عندهم وظائف، صار عندهم رواتب عالية وملاءة مالية تسمح لهم أنهم يستخدموا هذه القروض مع وجود فائدة عالية في الفترة الحالية، ومع ذلك ما وقف عمليات التمويلات للأفراد، ومن الواضح أنه شهية الأفراد للتمويلات عالية جدا خلال الفترة الحالية. نتمنى أنهم يستفيدوا من هذه التمويلات بشكل صحيح وبشكل خلينا نقول مثقف أو واعي ماليا، عشان يخشوا في إشكاليات في المستقبل القريب، ونتمنى أنهم يساهموا بشكل إيجابي في النمو الاقتصادي وحياتهم الخاصة بشكل عام. حاب تكون جزء من دبي اليوم، السوق العقاري في دبي والاقتصاد في دبي في أبهى حالاته لله الحمد، ونستمر هذا الزخم بالنمو، نتمنى هذا الزخم إنه يستمر بالنمو، فتواصل معي وإن شاء الله بدوري ما أقصر معك. وسلام عليكم.